وقف أمامهم جميعا، ثم صرخ صرخة جمدت الدماء في العروق: هل من مبارز؟ لحظة واحدة فقط، وبعدها بدأ شيء لم يكن في الحسبان. خرج من بين الصفوف رجل مغبر السلاح يملأه الغرور، ثم صرخ بصوت سمعه الجميع: أنا قاتل أبو عبيد الثقفي وأصحابه. ساد الصمت لحظات، كأن الزمن توقف في ساحة المعركة، ثم تلفتت العيون جميعها نحو القعقاع بن عمرو، وكأن الجميع ينتظر لحظة الانفجار التي ستغير كل شيء. لكن كيف انقلب المشهد؟ وكيف سقط من ظن نفسه المنتصر؟ هذا ما سنعرفه في هذه الحلقة من قصة ستبقى في الذاكرة. ما كاد ينفض القعقاع بن عمرو يديه من غبار المعارك في بلاد الشام، ويسلم جنبه إلى الراحة بعد فتح دمشق مع خالد بن الوليد، حتى ورد كتاب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب إلى أبي عبيدة بن الجراح يقول فيه: اقتطع من جندك كذا وكذا، وأنفذهم حثيثا إلى سعد بن أبي وقاص في القادسية، وإياك أن تتريث أو تتلبث. فصدع أبو عبيدة بأمر عمر، وولى على الجيش هاشم بن عتبة، وجعل على مقدمته القعقاع بن عمرو، وقال لهما: العجل العجل، فالمسلمون في القادسية يواجهون أفخم حشد حشدته فارس في حرب، وهم بحاجة إلى كل رجل منكم. مضى القعقاع بن عمرو بالمقدمة، وكان فيها 1000 فارس، وطفق يواصل هو ورجاله كلال الليل بكلال النهار، حتى سبقوا هاشم بن عتبة وبلغوا مشارف القادسية فجر اليوم التالي من أيام المعركة. عرف القعقاع بن عمرو أن اليوم الأول من أيام القادسية كان شديد البأس على المسلمين بسبب ما توافر لعدوهم من العدد والعدة، ثقيل الوطأة عليهم بسبب الفيلة التي أرهبت خيلهم وزرعت في قلوبها الخوف وجعلتها تنكس على الأعقاب، وأنهم يترقبون بلهفة وصول المدد إليهم من بلاد الشام. ولكن لم يكن مع القعقاع بن عمرو غير 1000 فارس، وماذا تغني 1000 أمام جيوش فارس الجرارة؟ ولكن القائد الملهم جعل 1000 في عيون المسلمين وعيون أعدائهم المشركين ألوفا. وإليكم نبأ ذلك. قسم القعقاع بن عمرو فرسانه 1000 إلى 10 فرق، في كل فرقة 100 فارس، وأمر الفرقة الأولى أن تنطلق في اتجاه جيوش المسلمين، وأن تتعمد إثارة الغبار من حولها حتى تشحن به الجو شحناً، ثم أمر الفرق 9 الأخرى أن تفعل فعل الأولى، على أن لا تنطلق أي فرقة من مكانها إلا إذا أصبحت سابقتها بعيدة عنها بمقدار مد البصر. ثم انطلق على رأس الفرقة الأولى مكبراً، كان صوته ب1000 فارس، كما قال عنه الصديق رضوان الله عليه، ومر بسعد بن أبي وقاص وبشره بالمدد. فما إن رأى العسكران، عسكر الفرس وعسكر المسلمين، سنابك الخيل تثير العجاج، وسمع أصوات التكبير تهز الأرجاء هزاً، ونظرا إلى النجدات تتوالى كتيبة إثر كتيبة، حتى دب الذعر في نفوس الفرس، وثارت الحمية في صدور المسلمين، فجعلوا يهللون ويكبرون بأصوات صدعت أفئدة عدوهم صدعا. ومضى القعقاع إلى الساحة مع أول خيط من خيوط الصباح بين التهليل والتكبير، وبرز إلى الأعداء قبل أن تبدأ المعركة، وجعل يتبختر على جواده بين الصفين ويقول: هل من مبارز؟ هل من مبارز؟ فتوجهت العيون إلى معسكر الفرس لترى من سيبرز للقعقاع بن عمرو. لم تمض غير لحظات قليلات على حماسة القعقاع، حتى خرج من صفوف الأعداء فارس مدجج بالسلاح وقال: أنا لك،
أتدري من أنا؟ بهمن ذو الحاجب، قائد جيوش فارس يوم الجسر. أنا قاتل قائدكم أبي عبيد الثقفي وأصحابه. فقال له القعقاع بن عمرو: يا لثارات يوم الجسر. وكان يوم الجسر أشد الأيام على المسلمين، وكان صاحب ذلك اليوم بهمن ذو الحاجب. انتشق القعقاع بن عمرو حسامه، وصال على بهمن صولة الأسد الخادر، فلما تمكن منه وتهيأت له الضربة القاضية كف عنه ليطيل عذابه، ثم ما زال يعيد الهجمة عليه الكرة تلو الكرة ويكف عنه، وقلوب الفرس واجفة وعيونهم زائغة، والمسلمون يصيحون: الله أكبر، الله أكبر، أجهز عليه يا قعقاع، اثأر لأبي عبيد الثقفي وأصحابه. فأهوى عليه القعقاع بضربة من سيفه طرحته أرضا وتركته يسبح في دمائه سبحة، فضج معسكر المسلمين بالتهليل والتحميد، وتردد في أرجاء القادسية أصداء الله أكبر. لم يترك القعقاع بن عمرو الساحة، وإنما وقف ينادي في تحد: هل من مبارز؟ فخرج له فارسان معلمان من أبطال الفرس في وقت معه، فتلقاهما هو والحارث بن ظبيان، وسقياهما من الكأس التي شرب منها ذو الحاجب في لحظات معدودات. ثم نادى القعقاع: يا معشر المسلمين، باشروا أعداءكم بالسيوف، انقضوا على أعداء الله وأعدائكم بالرماح، فإذا خالطتموهم فباشروهم بالسيوف، فإنما تحصد الأرواح بالمرهفات حصبا. فتواثب المسلمون على عدوهم تواثب الأسد، وانقضوا عليه انقباض الصقور، وجعلوا ينادون: يا لثارات البارحة. لم ينزل الفرس فيلتهم في هذا اليوم إلى المعركة، ذلك لأن المسلمين كانوا بالأمس قد حطموا توابيتها التي يجلس فيها الفيالة على ظهورها، ولم تكن يد الليل بقادرة على إصلاح ما خربته يد النهار. فأمر القعقاع جماعات من بني عمومته أن يستحضروا عشرات من ضخام الإبل، وأن يجللوها بالملاءات السود، أن يغطوها ويعمموا الغطاء على سائر بدنها، وأن يبرطعوها بالبراقع الملونة، وأن يركبوا ظهورها، وأن يهاجموا بها خيل الفرس. فما إن رأتها الخيل مقبلة حتى جفلت منها كما جفلت خيل المسلمين من الفيلة، ووقفت في أماكنها، فما تتقدم خطوة ولا تتأخر، ثم ما لبثت أن ارتدت على أعقابها مولية بمن عليها الأدبار. فركب المسلمون ظهور الفرسان الفارين، وأعملوا في رقابهم السيوف والرماح. لم تغب شمس اليوم الثاني من أيام القادسية حتى كان القعقاع بن عمرو قد حمل على الفرس 30 حملة، وأردى من صناديدهم 30 قتيلا بنفسه. ولما توقف القتال كان المسلمون يكبرون ويهتفون: يوم بيوم، ولينصرن الله من ينصره، إن الله لقوي عزيز. إذا أردتم أن نستمر فتفاعلكم هو الداعم الأول لنا. شاركونا بآرائكم، وانشروا الفيديو بين أصدقائكم لتعم الفائدة، ويكتب لنا ولكم الأجر. انتظرونا في الحلقة الرابعة، والقادم أعظم بإذن الله.